فيديو اليوم أسعار الهدايا في التيك توك، كم سعر الواحد في الدولار الأمريكي، الجزء الثاني. مثل ما حكينا بالفيديو السابق انه كل 200 عملة بيساوي دولار واحد. اجاني كذا تعليق صاروا يحكوا لي انه لازم نقسمها على 70. هيدا اذا قسمناها على 70 بيطلع السعر الهدية اجماليا بدون الخصم من التيك توك. هو التيك توك عم يخصم 50% تقريبا، لهيك بنقسمها على 200. نحن بدنا السعر الأساسي يلي نحن عم ناخده. منفوت على الهدايا. في عنا هدايا جديدة هون. عنا هون قفزة بالمظلات، خلينا نشوف قد حقها. 10,999، يعني منحطها هون 11,000. 11,000 نقسمها على 200 بيعطينا حقه 55 دولار. منشوف هدية تانية. عنا الحيتان، عنا حوت ودود وعنا فقمة والحوت. خلينا نجرب الحوت الودود، خلينا نشوف قد حقها. حقها 30,000 عملة، 30,000 عملة. نقسمها على 200 حقه 150 دولار. خلينا نجرب هلأ الفقمة والحوت. فقمة والحوت نضغط عليها ومنشوف قد حقها. 34,500. منشوف 34,500 تقسيم 200 حقها 172 دولار ونص. خلينا هون نشوف نجوم التيك توك، هيدا كمان كتير غالية. نشوف قد حقها. 40,000 عملة تقسيم 200 حقه 200 دولار. هيدا أغلى هدية موجودة بالتيك توك حاليا، 200 دولار. خلينا نشوف التنين قد حقه. التنين 26,999، يعني حقه 27,000. 27,000 نقسمها على 200 حقه 135 دولار. وهيك بيكون خلصنا الفيديو. إن شاء الله تكونوا عجبتوه. لا تنسوا تعملونا like و subscribe. مع السلامة.